إن الله وملائكته يصلون على النبي. وعدى ليه وصحيت ليليان تاني يوم، لقيت نفسها نايمة على صدر أيها، وأيهم بحوطها خجلت كتير، بس حاولت بسرعة تفك نفسها من حضنه، وقامت بسرعة دخلت الحمام. وأول ما أيها سمع صوت باب الحمام اتقفل، قام بسرعة وقعد على السرير وهو بيقول: في ايه يا أيها؟ في ايه؟ انت متجوزها غصب عنك، بلاش عبط بقى. وبعد شوية خرجت ليليان من الحمام، لقيت أيهم قاعد على السرير. كانت ليليان لابسة البرنس. قالت بخجل: صباح الخير. صباح النور. يا ريت تلبسي على طول علشان ننزل نفطر تحت، وبعد كده نخرج لأن الفرح بعد بكرة. على طول كده؟ أمال عايزاه امتى يعني؟ أنا قصدي مش كده. قصدك ولا مش قصدك؟ أنا قلت كلمة وخلاص، ويلا خلصي بقى. حاضر. وبعد حوالي نص ساعة كان الكل متجمع على السفرة، وقال عثمان بكل سعادة: صباح الخير يا ولاد. صباح الخير يا عمي. صباح الخير يا بابا. صباح الخير يا ليلو. صباح الخير يا أيهومة. صباح الخير يا دعاء. اعملي حسابك يا دعاء، هتنزلي معانا النهاردة علشان نجيب الفستان ونحجز القاعة. دعاء كانت لسه هترد، بس والدها غمز لها إن هي ما تروحش معاهم، وفهمت لوالدها وقالت باعتذار: معلش يا أيهومة، أنا مش هعرف آجي علشان أنا ودينا رايحين النادي، ومش هينفع أخلف معاها، وأنا لازم أظبط جسمي اللي باظ ده من كتر ما طنط نجية كانت بتأكلني. تقولش كانت بتزغطني. بلاش أقولك إن هي موصياني عليكي علشان أأكلك بزيادة لأنك رفيعة قوي. والغريب إن هي أكتر واحدة بتاكل فينا، مش عارف بتودي الأكل ده فين. والغريب إن هي أكتر واحدة بتاكل فينا ومش عارفين بتودي الأكل ده فين. ده اسمه عود فرنساوي يا حبيبي. قصدك عود قصب يا أختي. وقعد الكل يضحك، ودخل عليهم أمجد وقال: السلام عليكم. رد عليه الجميع السلام، وأيهم قال له ساعتها بهدوء: إيه اللي أخرك كده يا ابني؟ مفيش، صحيت من النوم متأخر فقلت أجي وأجرب حظي، وطلع حظي حلو الحمد لله. مش تعرفونا يا جماعة؟ ليليان مراتي، أمجد صاحبي. كان أيهم بيتكلم ببرود، أما أمجد قال باندهاش: ده بجد؟ أيهم اتعصب وبص لأمجد، نظره أمجد عارفها جدا، وبدأ يحرك شفايفه بمعنى اخرس يا زفت. أمجد فهم وسكت، وبعد كده قال بابتسامة: أهلا يا مدام ليليان، نورت القاهرة كلها. شكرا، بنورك. إيه ده؟ أنت بتتكلمي عادي مش صعيدي. أمجد كان بيتكلم باستغراب، أما ليليان كانت متضايقة وقالت في نفسها: لا إله إلا الله، هو قايل لمصر كلها إنه متجوز واحدة جاهلة ولا إيه؟ وبعد كده بصت بابتسامة بسيطة وقالت: بتكلم عادي مش صعيدي. اتشرفت يا مدام ليليان. أنا أكتر. وقعد أمجد، أما أيها كان منشغل بالعصبية، كان حاسس إن هو خلاص غضب الدنيا كله ملاه لما لقى أمجد قاعد قدام حريته اللي خطفت أنفاسه منذ تلك الليلة، وهو مش قادر يرفع عينيه عنها. كان حاسس إنه خلاص هم على آخره، مش عايز حد يشوفها غيره، وقال بحدة بسيطة: لو خلصت فطار يلا علشان ما نتأخرش. أيهم، ما تسيب ليليان تفطر براحتها. كان عثمان بيتكلم بحدة، أما ليليان قالت بإحراج: لا يا عمي، أنا خلاص أكلت الحمد لله. وفي عربية أيهم طلب من السواق إنه يمشي لأن هو اللي هيقود السيارة بنفسه، وليليان قعدت جنبه، وأيهم بصلها وقال بحدة: اسمعي الكلمتين اللي هقولهم دول، كلام مع أي حد ممنوع، ضحك مع أي حد ممنوع، ماشي؟ ليليان خافت جدا من نبرة كلامه وقالت له: هو في حاجة حصلت؟ لا مفيش، بس بوضح بس. حاضر. ووصل أيهم وليليان إلى الفندق، وبالذات لمدير القاعة اللي هيعملوا فيها الفرح،
وكان مدير القاعة قاعد وقال ببساطة جدا: حضرتك عاوزة الورد لونه ايه يا فندم؟ ردت عليه ليليان بسعادة وهي بتقول: أبيض وأصفر. طب والكوشة لونها ايه؟ أبيض في فضي. ابتسم مدير القاعة وقال لها: تمام يا فندم، على فكرة ذوق حضرتك حلو خالص. شكرا. وكل ده كان تحت أنظار أيها اللي كان بيبصلها نظرات حارقة. لو كانت النظرات بتحرق كان هما الاتنين زمانهم محروقين. أيهم خلص باقي الإجراءات وذهبوا بسرعة. كان أيهم وليليان راكبين العربية علشان يروحوا الأتيليه يختاروا الفستان، وهنا أيهم قال لها بكل غضب: هو أنا قلتلك إيه قبل ما نمشي من البيت؟ ردت عليه ليليان بخوف وهي بتقول: قلتي إيه؟ طالما مش فاكرة أنا هفكرك. أنا مش قلتلك مش تتكلمي مع حد وما تضحكيش مع حد؟ يبقى تتحملي عقابك لما نروح بقى. ليليان بصت في الأرض بكل خوف وسكتت خالص. وذهب أيهم وليليان للأتيليه واختارت فستان ودخلت تقيسه، وأيهم كان واقف هو لوحده يستناها. خرجت وهي لابسة الفستان. أيهم كان ميهوم بجمالها، كان مصدوم من جمالها، بس لحظة اتكلم بحدية وقال لها: ما تنسيش إنك هتلبسي طرح، مش أنا اللي أخلي مراتي توري شعرها للناس. ليليان كانت خلاص طفى احكي لها من عمايله وقالت له: والله يا استاذ ايهم انا اصلا محجبه، فشي طبيعي ان البس الحجاب، ولو انت قصدك علشان انا مش لابساه دلوقتي فعلشان هو وقع وانا قلت ان احنا في اتيليه ومفيش حد غيرنا، فعادي. والله انا عارفه ديني كويس. واشترى ايهم الفستان وخرج هو وليليان من الاتيليه وركبوا العربيه. وفي العربيه ايهم قال لها بهدوء: خلاص ما تزعليش، ما كنتش اقصد، خلاص ما حصلش حاجه. عاد أيهم وليليان للبيت وطلعوا لأوضتهم علشان يغيروا ملابسهم وينزلوا. وفعلا غيرت ليليان ملابسها ورجعت علشان تنزل، بس أيهم سحبها من خصرها ووقفها قدامه وهو بيقول: إجا وقت العقاب على عدم سمعانك الكلام. أيهم كان بيتكلم بتوهان وقرب منها وحط شفايفه على شفايفها وقبلها قبلة عنيفة جدا كان بيطلع فيها كل غضب من كلامها مع أمجد مدير القاعة، وابتسامتها ليهم كان متغاظ جدا. هنا فضل يقبلها وكأن القبلة دي أشبه بعقاب شديد جدا على عمايلها، لحد ما نزلت دموعها على خدها. بعد عنها وهو بيقول: فتحي عينيكي. ليليان مردتش ولا فتحت عينيها. هو كمل كلامه بكل خبث وقال: هتفتحي عينيكي ولا أكمل اللي كنت بعمله تاني؟ فتحت ليليان عينيها وهي حاطة وشها في الأرض من الخجل. وهنا أيهم اتكلم ببرود وقال: اعرفي بقى إن ده عقابك وممكن يزيد مع حسب مدة مخالفتك لكلامي. حاضر. ونزلوا كلهم للعشاء، وكانت ليليان بتاكل بسرعة كبيرة جدا وكانت جعانة جدا. وهنا ضحكت عليها دعاء وقالت لها: ايه يا لولو، انت ما اكلتيش من سنة ولا ايه؟ كانت دعاء بتتكلم بالضحك، بس ليليان حست بإحراج وردت عليها بإحراج وقالت: ايه؟ لا اصل انا يعني جعانة من ساعة الفطار وانا ما اكلتش. نعم، ما اكلتيش؟ هو انتوا ما اتغديتوش برا؟ لا. وهنا حس ايها بغصة في قلبه من مجرد كلامها، فهي كانت جعانة معاه. هو لاحظ ان هي بتاكل بشراهة بس ما خطرش في باله ان هي كانت جعانة. طب ليه هي ما قالتلهوش؟ يمكن اتحرجت منه لانه كان غضبان عليها على طول. قعد ساكت لانه فعلا كان غلطان في الوقت ده. وهنا دعاء قالت بكل ضحك: خلاص يا حبيبتي، كل اللي انت عاوزاه، ولو عاوزة طبقي كمان خديه. لا يا ستي، خليلك طبقك، انا هاكل طبقي. ماشي، بس لازم توريني الفستان. لا، مش هشوف الفستان. ايهم كان بيتكلم ببرود تام، اما دعاء ردت عليه بغيظ وقالت: ليه يا ايهومه؟ اهو علشان كلمة ايهومه اللي انت عمالة تقوليها دي مش هشوفك غير يوم الفرح. ماشي يا ايهومه، انا قايم، يا مثبت العقل والدين يا رب. دخلت الياه مكتب ايهم بعد شوية وفي ايديها قهوة، حطتها له على المكتب وقالت له: اتفضل القهوة. شكرا، معلش ما خدتش بالي من حكاية الغدا دي النهاردة. لا ولا يهم. اتكلم ايهم بكل خبث
وكأنه عاوزها تكسر كلامه، وقال لها ما تخليش دعاء تشوف الفستان. حاضر. خرجت ليليان من الأوضة وهو كان بيتمنى إن دعاء يشوف الفستان، لأنه كان عاوز يدوق طعم شفايفها مرة تانية. ولحد هنا يا أحلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتنا. تفتكروا معايا حكاية أيهم وليليان هتفضل ماشية وهو هيتقرب منها، ولا هيحصل حاجة وماضي أيهم هيطلع قدامنا وهيدمر كل حاجة، وهيخلي ليليان اللي حبته من صورة في الجورنال تكرهه وتكره اليوم اللي عرفته؟ مستنية رأيكم في التعليقات، وأتمنى إن الحلقة تكون عجبتكم، وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.